التناول الحقيقي لتحدياتنا لو احنا ما خدناش الخطوة اللي بنتكلم فيها. احنا خدنا الخطوة نعاني منها لكن ما ضيعناش. البلد ما راحتش، البلد ما تخربش. لو خدنا الإجراء البلد تعاني وكل بيت يستحمل ويبقى ظروفه صعبة، لكن الإجراء ده لو ما خدناهوش تصوروا إن حجم العمالة اللي موجودة في المصانع دي تبقى موجودة في الشارع من غير ما يكون لها فرصة تصرف. هو دلوقتي معاه بس اللي معاه مش كفاية. لا، ما كانش هيبقى موجود معاه خالص.